بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. قال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت الله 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 ما شاء الله. قالت نملة الله قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله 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 الله. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. الله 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 الله. نعم. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
عليه. الله عليك. الله الله الله. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه الله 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 عليك. أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. الله الله الله. جل الصانع. فمكث غير بعيد يا عيني يا عيني. فمكث غير بعيد الله الله. فمكث غير بعيد الله. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. الله الله الله. يا عيني. فمكث غير بعيد كمان كمان. فمكث غير بعيد الله. يا عيني يا عيني. فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ الله. وجئتك من سبأ بنبأ وجئتك من سبأ بنبأ الله. وجئتك من سبأ الله بنبأ الله. وجئتك من سبأ